السلام عليكم مشاهدين ديالي، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم ومرحبا بكم عندي بزاف وشكرا. بغيت ندير لكم واحد الدواء بالبصله والثوم، زين للبرد وزين للظهر، زين للعيالات والرجال كاع زينين. نتمنىكم ديروه. غادي تشدوا واحد جوج بصلات بحال هادو وغادي طحنوهم هنايا، نحكم في هاد الصغيره هادي، وغادي تصفوهم هنايا. راني موجداهم. غادي ديروه هنايا وغادي تبقاو تعصروه بحال هكا، غادي تخلوه غير الماء. ها نتوما تبعوني وغادي تشوفوا. ها نتوما خواتاتي، من بعد تجيبوا واحد القرعه خاويه هكا وغادي ديروا فيها هذا العصير. هذا راه بحال العصير، بحال السيرو. غادي تزيدوا فيها الليم، ولا ما عندكمش الليم ديروا بحال هذا، راه بحال. وغادي تزيدوا فيها العسل. ها نتوما ديروا العسل على حسابكم، واخا تكثروا العسل مزيان. ها نتوما وغادي نديروا شويه الليم هكا، وغادي نخلطو. غادي كل الصباح غادي ديروه شويه سخن، وكل الصباح تقدروا تشربوا واحد جوج معالق، لا نتوما ولا وليداتكم ولا رجالتكم ولا كلشي ولا والديكم، راه زين بحال هكا. هاني غادي نشرب قدام. نتمنىكم كل دار فيها البصله والليم والعسل نتمنىكم ديروها وما تبخلوش عليها، راها زينه للصحه وسيرتو في هذا البرد، راها مليحه. سيوها غادي تشربوا معلقه الصباح ومعلقه في الليل كي تبغوا تعسوا، بصح سخنوها. غادي ديروها في الثلاجه ومن تجبدوا سخنوها وشربوها. الصحه والراحه ان شاء الله. نتمنىكم تكونوا لاباس يا ربي.